سلام ريم، توحشتك بزاف. عافاك جيو عندنا تشوف اميمة نهار السبت، توحشتها بزاف اميمة. جيو ماما غادي تصايب لكم سباكيتي بالكفته والمناضه. انا بغيت نلعب مع اميمة غميضه حيت انا دابا توحشتها بزاف بزاف. قلبي فاش كيتفكر كيبدا يزغرت. انا نجيك من الاخر خالتي مريم بنتك تيتيزه، وسمحي لي يا خالتي على هاد الكلمة. عافاك ما تقولهاش ماما حيت تسلخني بالكابل. هذا هو حال الحب، الحب صعيب والفراق مصيبة. خالتي مريم حيت انا باقي صغير وحتى قلبي صغير كاع ما كيتحمل هادشي، كيألمني بزاف. انا خالتي غنكبر غنتزوج اميمة، والا بغيتي جيو عندنا نهار السبت ونهضروا في هذا الموضوع انا وياك. غير صبري عليا حتى نخدم ونجي نخطبها. انا كنبغيها اكثر من فانيد الشوكولاط. انا نعطيها قلبي وحتى الالعاب ديالي. عافاك خالتي الا درت رسالة اميمة ما تبقاش تضربها حيت هي باقا صغيرة، تهلاي فيها باش نتهلا فيك. الا جيتو عندنا غنخرجوا انا واميمه، نمشيو انا وياها واحد القهوة حدانا ونهضروا على خطرنا، وغادي ناخذ لها الحليب بالشوكولاط. ولا بغيتي تمشي معانا خالتي يلا معانا باش تخلصي علينا. لا يخلي لي حبي اميمة، انا عارفه كتبغيني ولكن تبعونا بعينيهم. خالتي هذاك حمزة اللي كيقرب الثالث اللي كيسكن حداكم ديما كيبقى يغمزها. انا كنغير شي نهار نتبرع ليك ماما ونقول لها كيبقى يغمز ليا مرتي. المهم خالتي الله يتاوينا الخير. المهم وتقبلي وتصبري عليا حتى نجمع راسي. شوفي خالتي العرس على حسابي والله ما تخلصوا شريه. انا بغيت ندير نهاري وتفرحوا بيا وتغنيوا ليا ديك الاغنية ديال داها وداها والله ما خلاها، ولا قالها يقد بيها. انا راني مغروم باميمه. المهم خالتي غير بدات عرضي على الناس. فاهمين يا خالتي؟ دوقيني. اميمة هي بنتك وانتي خالتي، وانا ولد اختك، اختك هي امي وامي انا ولدها. ما بغيناش خيرنا يدي غيرنا، حنا راه فاميلا يا خالتي وما تلقاوش احسن مني. انا راني الرجولة ومن الطفولة. سيري سولي عليا غير سد ابتسام، راني tranquille. غادي نكبر وغادي نخدم خدمة beau gosse. ولا تقالت عليك خفافت عليا خالتي مريم. ضروري تجيو عندنا نهار السبت خالتي. انا غير شفت التليفون لماماتي باش نهضر معاها. هادشي كامل على قبل حبيبي ديالي اميمة. حبها عذبني مع دوك القرينات ديال الشعر اللي كدير، يا سلام سعداتي بيها. بغيت ندير حتى انا وليداتي حيت انا ما عنديش الزهر مع البنات خالتي. انا راني صغيور ومطيور. انا بغيت بنتك حيت ناوي المعقول. غادي نكبر وغادي نربي اللحية ونعجبكم كاملين. حتى انت خالتي زوينة وولادتي زين، وإلا مشاو الزين كيبقاو حروفو. المهم انا مشيت حيت قرب يجي لي transport ديال المدرسة. اش حصلني ماما انا مشيت. يلا bye خالتي، au revoir.